على سلام مني يا قميص للعراق على يد بيدي في حتى زاد الشجون. كلمات الشاعر حسين محمد القايفي من أهالي هكر مخلاف زبيد عنس، وهي مهداة لأولاده صدام وشايف وأحمد. استمعوا للبدء ثم للرد من ابنها الشاعر أحمد حسين القايفي، أداء المنشد محمد الطويل. سلام مني يا قميص للعراق، يدي بذي في سرحته زاد الشجون. صدام وشايف لأجل طاعتنا سبقك، الحمد لله جو على حسب الظنون. يا أحمد حسين من يكثر الهرج امتحاك، يسبق ما بين حمران العيون. والثمر ينجح فوق عوده والمال يزرع وقت صبات الوزون. قد كنت في راحة ونعمة في طبلك، والأنوف الطح في حسينات الصحون. وللغرابيلات كنت تسرح شرك، مسكين ذي قد نام غبناه بالغبون. شغله دنيه مثل ما شغل السرك، كل يكره صاحبه لا شي زبون. والحمد لله عد ما ضاوى الشفاق، ما قرا قاري في الصافات ونون. وهذا جواب الشاعر أحمد حسين محمد القايفي من أهالي هكر مخلاف زبيد عنس على والدها الشاعر حسين محمد القايفي. مرحبا وزن سماره والملاك، يا حيد شامخ معتالي فوق الحصون. يا رزح ظهري وقت ضيقات الحلاك، يا نور دربي يا نظر وسط العيون. مدام عاد انته معي ما بشقلك، وكل شده باذن ربي باتهون. غربتنا كد والناس في الغربة سباك، بصبر عليها كيف ما كانت تكون. والبرد جال القاتلة تحت الخراق، ما زاد بقى عودي ولا هم يحزنون. واخواني يا الشجعان صبيان الطلاق، من طاع وخلفته ما قضى ديون. ما قلت صادق باتباع الحق حالك، واحنا تطمن ما نخيب للظنون. ونصحب الامان في صحب صدقك، ولا نساير غير من هم طيبون. والحرج العوج قطع ما فمي نطلك، ولك طفل لا زهر من روس الغصون. فلا تصدق قول كم من مرتزلك، يحرش بين السواعي